الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. كان كلامنا في تصوير الجامع على القول بالأعم، وقلنا هناك 5 وجوه تذكر لتصوير الجامع. الوجه الأول تقدم مع جوابه، أما الوجه الثاني أن يقال إن ألفاظ العبادات موضوعة لمعظم الأجزاء والشرائط، فمعظم الأجزاء والشرائط هو المدار في صدق التسمية وعدم صدقها. فإن كان معظم الأجزاء موجودا صدقت التسمية، وإن كان معظم الأجزاء ليس موجودا لم تصدق التسمية. فمتى يصدق لفظ الصلاة؟ إذا كانت الصلاة متكونة من 15 جزءا، فإذا تحقق منها 13 جزءا يصدق عنوان الصلاة، لأنه معظم الأجزاء توفرت. أما إذا لا، هي 15 جزء ولم يتوفر منها إلا 5 أجزاء، فهنا لا تسمى صلاة. إذا مدار التسمية على تحقق معظم الأجزاء. سؤال: ما هو عدد الأجزاء التي ينطبق عليها أنها معظم الأجزاء؟ إيش قد 10 15 20 جزء؟ الجواب: هذه مسألة ليست منضبطة، وإنما الضابط فيها هو الصدق العرفي، فنرجعها إلى العرف. ففي المورد الذي يراه العرف أنه تحقق فيه معظم الأجزاء فتصدق التسمية. أما المورد الذي يرى العرف أن الأجزاء غير متحققة، معظم الأجزاء غير متحقق، فلا يسمى صلاة. فالمدار في الصدق وعدمه ما هو؟ هو الصدق العرفي، وليس أمرا محددا ب10 أجزاء أو 5 أجزاء. لماذا؟ لأنه كلما حددنا عددا سينقض علينا. لو قلنا معظم الأجزاء هو 10، قد يقول القائل: هذه 10 هي معظم الأجزاء لصلاة الحاضر أو لصلاة المسافر، ولكنها ليست معظم الأجزاء لصلاة الحاضر. يعني المسافر مثلا صلاة 13 جزء، فال10 أجزاء تعتبر معظم الأجزاء. أما الحاضر إذا صلاة 20 جزء، فال10 أجزاء ليست هي معظم الأجزاء. فأي عدد يحدد نقع في إشكال أنه معظم الأجزاء لصلاة وليس هو معظم الأجزاء لصلاة أخرى. إذ توجد صلاة المختار وصلاة المضطر، توجد صلاة القصر، صلاة التمام، صلاة القادر وصلاة العاجز، وهي تختلف في العدد، ولذلك لا نستطيع أن نحدد عددا معينا. إذا ماذا نفعل؟ نرجع المسألة إلى العرف.
فكل صلاة يراها العرف بنفسه ونتبع العرف. ومن هنا يظهر لك الفرق بين هذا الوجه الثاني وبين الوجه الأول، حيث إن الوجه الأول حصر التسمية بوجود الأركان وعدم وجودها، وهذه مسألة لا علاقة لها بالعرف. تحديد الأركان وجودا وعدما إلى علاقة بالعرف؟ ما له علاقة به. المكلف يرى هذه الأركان موجودة أم غير موجودة. إن كانت موجودة قال هي الصلاة، إن لم تكن موجودة قال ليس الصلاة، ولا علاقة له بالعرف. فالوجه الأول غير ناظر إلى العرف ولا يوكل المسألة إلى العرف. أما الوجه الثاني فينظر إلى العرف ويوكل المسألة إلى العرف. ولذلك الإشكال الأول الذي أوردناه على الوجه الأول لا يرد على الوجه الثاني، اللي هو شنو الإشكال الأول؟ أنه ليس جامعا ولا مانعا، لأن الصلاة قد تصدق مع فقد بعض الأركان كالقيام المتصل بالركوع، والصلاة قد لا تصدق حتى مع وجود جميع الأركان، كما لو كانت فاقدة للترتيب والموالاة، فهو ليس جامعا ولا مانعا. هذا الإشكال الأول على الوجه الأول، وهذا الإشكال لا يرد على الوجه الثاني. لماذا؟ لأننا في الوجه الثاني أوكلنا المسألة إلى العرف، فكل ما أسماه العرف صلاة نسميه صلاة، كل ما رآه العرف معظم الأجزاء يسمى صلاة. وهذا لا ينقض عليه أنه في بعض الموارد يراها العرف صلاة ولا يشملها الوجه الثاني، لا، هو أصلا الوجه الثاني لمن يرجع؟ إلى العرف، فلا يتنافى الوجه الثاني مع العرف سعة أو ضيقا، ولذلك لا ينقض عليه ليس جامعا ولا مانعا، ولكن قد يورد عليه من جهة أخرى بإيرادين أو جملة من الإيرادات. الإيراد الأول يرد على هذا الوجه الثاني الإشكال الثاني على الوجه الأول، وهو استلزام المجازية من باب إطلاق اللفظ الموضوع للجزء إطلاقه على الكل مجازا. توضيح ذلك: إذا قلنا بأن لفظ الصلاة موضوع علما لمعظم الأجزاء، فالمعنى الحقيقي للصلاة هو معظم الأجزاء. فإذا صلى المكلف صلاة كاملة وتامة، يعني جميع الأجزاء مو معظم الأجزاء، فهل هذه تسمى صلاة أو لا تسمى صلاة؟ وهل هو استعمال حقيقي أم استعمال مجازي؟ الجواب: تسمى صلاة، ولكن الاستعمال حينئذ يكون استعمالا مجازيا. لماذا؟ وذلك لأننا استعملنا اللفظ
الموضوع للجزء اللي هو يهوى الجزء وهو معظم الأجزاء استعملناه في الكل وهو تمام الأجزاء. واستعمال ما وضع للجزء استعماله في الكل هو استعمال مجازي، وهذا ما لا يمكن الالتزام به. إذ كيف يمكن أن يتقبل الإنسان أن الصلاة الفاقدة لبعض الأجزاء تكون صلاة حقيقية، بينما الصلاة الواجدة لجميع الأجزاء تكون صلاة مجازية؟ يعني إذا الصلاة تتكون من 15 جزءا، زين إذا جاء ب13 جزء تسمى صلاة لا تسمى؟ تسمى صلاة، لأنها معظم الأجزاء. أما إذا جاء ب15 جزءا كاملة فهذه صلاة مجازية. أيمكن أن يتقبله أحد؟ هذا لا يمكن أن يتقبله أحد. الصلاة الناقصة تعتبر صلاة حقيقية، والصلاة الكاملة تعتبر صلاة لا يمكن أن يقول به أحد. ولذلك هذا إشكال نقضي. لو قلنا بالوجه الثاني للزم كون إطلاق الصلاة على الصلاة التامة إطلاقا مجازيا، والتالي باطل إذ لا يلتزم به، فالمقدم مثله، يعني الوجه الثاني باطل. هذا هو الإشكال الأول. هذا واضح إن شاء الله. طبعا ويرد عليه على هذا الإشكال الأول ما أوردناه في قولنا فافهم، التي ذكرها الآخون في ذيل الإشكال الثاني على الوجه الأول. الآخون حينما أشكل بإشكال المجازية قال فافهم، قلنا هذا تراجع عن الإشكال، وفسرناه بكم تفسير؟ في 3 تفاسير. الأول شنو؟ أنه نلتزم بالمجازية ولا مشكلة. زين، وجدانا هي القضية غير وجدانية غير مبرهنة، نحن بوجداننا نقول مجازي. وجداننا يعني تصدق على الصلاة التامة ما تصدق عليها الصلاة. شنو المشكلة؟ وين التناقض المنطقي يعني؟ مو تناقض منطقي بس هي وجداني شيخ. وجدانك هيك شيء، ذاك يقول أنا وجداني أنا مجازي. حتى عوفة ثانيا علاقة الكل والجزء إنما تكون في المركبات الحقيقية للمركبات الاعتبارية. ثالثا الاستعمال هنا ليس مجازيا، لأننا ندعي أن لفظ الصلاة موضوع لمعظم الأجزاء لا بشرط، مو بشرط لا بشرط، يعني معظم الأجزاء سواء تحقق الأجزاء الأخرى يعني الكل أو لم يتحقق الكل، ففي كل الأحيان والفروض هو استعماله حقيقي، إذ أن المراد معظم الأجزاء لا بشرط من حيث الزيادة، وإن كان بشرط لا من حيث النقيصة كما وضحنا ذلك في الدرس السابق. إذن هذا الإشكال غير وارد. نعم يرد عليه إشكال آخر. خلينا نقرأ هذا المقدار. قال ثانيها، يعني ثاني الوجوه، أن تكون يا هي اللي تكون ألفاظ العبادات موضوعة لمعظم الأجزاء، معظم الأجزاء التي تدور مدارها مدار معظم الأجزاء تدور مدارها التسمية، يعني إن تحققت سميت صلاة، إن لم تتحقق لم تسمى صلاة. زين كم عددها
هاي معظم الأجزاء قد 10 15 ليست محددة، لأن أي عدد تحدده يرد عليه أنه ليس جامعا ولا مانعا. إذن ماذا نفعل؟ نرجعها إلى العرف. لذلك قال التي تدور مدارها التسمية عرفا، فالمرجع إلى العرف. فصدق الاسم كذلك، يعني شنو كذلك؟ يعني عرفا. فصدق الاسم عرفا يكشف عن وجود المسمى وهو معظم الأجزاء أو الصلاة الحقيقية، وعدم صدق الاسم عرفا يكشف عن عدمه، يعني عن عدم من؟ يعني عن عدم وجود المسمى. زين. وفيه أولا مضافا إلى ما أورد على الوجه الأول أخيرا، يعني يا إشكال، يعني الإشكال الثاني على الوجه الأول، هذا الإشكال الأول. ثانيا قلتم إن لفظ الصلاة موضوع لمعظم الأجزاء، فما هو مرادكم من معظم الأجزاء؟ هل هو معظم الأجزاء بالحمل الأولي، أي مفهوم معظم الأجزاء، أو لا مرادكم معظم الأجزاء بالحمل الشائع، أي المصداق الخارجي لمعظم الأجزاء؟ فما هو مرادكم، المفهوم أم المصداق؟ ولا شك ولا شبهة أن المراد ليس هو الأول، يعني ليس هو الحمل الذات الأول، وإلا لو كان لفظ الصلاة موضوعا لنفس معنى ومفهوم معظم الأجزاء للزم كونهما مترادفين، يعني لفظ الصلاة ومعظم الأجزاء ايش راح يصير؟ مترادفين، لأنهما وضعا لمعنى واحد وهو مفهوم معظم الأجزاء، وهذا باطل بالوجدان، إذ أن الصلاة لفظ الصلاة لا يدل على مفهوم معظم الأجزاء، فلا ترادف بينهما. ولذلك لا يمكن أن نقول إن المراد هو الحمل الأول. إذن المراد هو إن لفظ الصلاة موضوع للمصداق الخارجي الذي يصدق عليه أنه معظم الأجزاء، يعني بلحاظ المصداق لا بلحاظ المفهوم. وحينئذ يرد السؤال: إذا كان المراد هو المصداق الخارجي الذي يسمى معظم الأجزاء، إذا كان هذا هو المراد فبينوا لنا ما هو هذا المصداق الخارجي. هل هو المتكون من 10، من 11، من 15، من 20؟
فيعجز القائلون بالأعم عن تشخيص المصداق الخارجي لمعظم الأجزاء. أما الصحيحيون القائلون بالصحيح فيستطيعون أن يجدوا جامعا لذلك المصداق الخارجي الذي يصدق عليه معظم الأجزاء، وذلك عن طريق ترتب الأثر. إن ترتب عليه الأثر نقول يسمى صلاة وهو معظم الأجزاء. إن لم يترتب عليه الأثر اللي هي الآثار اللي قال بها القائلون بالصحيح، مثل كون الصلاة معراج المؤمن. وعن طريق وحدة الأثر اكتشفنا وحدة المؤثر. القائلون بالصحيح يستطيعون تصوير الجامع وتحديد المصداق لمعظم الأجزاء. أما القائلون بالأعم فلا يمكنهم ذلك. بعبارة إذا كان النظر إلى معظم الأجزاء بما هو مصداق معظم الأجزاء، فبعد ملاحظة أمرين: أولا لا يمكن تحديد وضبط هذا المصداق الخارجي، وثانيا بعد ملاحظة أن الصلاة ماهية واحدة وحقيقة واحدة وليست ماهيات عديدة، فبعد ملاحظة هذين الأمرين، يا أمرين: أنه لا يمكن ضبط مصداق معظم الأجزاء، وأن الصلاة لها ماهية واحدة، بعد ملاحظة هذين الأمرين نورد 3 إشكالات. الإشكال الأول: هذا القول يستلزم الانقلاب في الماهية، وهذا محال وباطل كما ثبت في محله، إذ أن الماهية لا تنقلب عما كانت عليه أو عما هي عليه. توضيح ذلك: الصلاة لها مراتب عديدة، بدءا من الصلاة التامة الواجبة لجميع الأجزاء والشرائط، وانتهاء بصلاة الغريق التي تكون بالإشارة، لا ركوع فيها ولا سجود ولا غير ذلك، بالإشارة. والأولى تسمى صلاة، والثانية أيضا تسمى صلاة. فماهية الصلاة متحققة في الصلاة التامة، ومتحققة في صلاة الغريق التي تكون بالإشارة. فإذا قلنا بأن ماهية الصلاة هي معظم الأجزاء كما يقول أصحاب الوجه الثاني، فمعظم الأجزاء الموجود في الصلاة التامة هل هو عينه معظم الأجزاء في صلاة الغريق؟ فصلاة الغريق متكونة من أجزاء، هذا لا شك فيه، والصلاة التامة متكونة من أجزاء.
زين معظم الأجزاء الموجودة في الصلاة التامة هي تكبيرة الإحرام والقراءة والركوع والسجود والتشهد والتسليم والموالاة وغير ذلك. هاي معظم الأجزاء في الصلاة التامة. يعني خلينا نجي إلى صلاة الغريق. هل فيها نفس معظم الأجزاء أم فيها معظم أجزاء أخرى؟ الجواب صلاة الغريق فيها إشارة للركوع، فيها إشارة للسجود، فيها اختصار للقراءة أو قد لا يقرأ. إذن معظم الأجزاء الموجودة في صلاة الغريق تختلف عن معظم الأجزاء الموجودة في الصلاة التامة. فإذا كانت الماهية والحقيقة تدور مدار معظم الأجزاء، هذا يلزم منه تغير الماهية الموجودة في الصلاة التامة وتبدلها إلى ماهية أخرى موجودة في صلاة الغريق، لأن معظم الأجزاء في ماهية الصلاة التامة انقلبت وتبدلت إلى أجزاء أخرى في صلاة الغريق، وهذا يؤدي إلى انقلاب الماهية، وهذا ممكن أم مستحيل؟ وهذا مستحيل. شيخنا قبلها هذا أليس في الماهيات الحقيقية مو الاعتبارية؟ بني هذا حكي يسرون طبعا بتوجيهات ليس في محلها الآن، أن عالم الاعتبار هو عالم واقع أو لا؟ يقولون نعم، لها تقرر واقعي في عالم الاعتبار. هاي نظرية تطرح في البحث الخارج، يعني مو محلها، أنه عالم الاعتبار أيضا عالم واقع، لكن شلون؟ عالم الأمور الاعتبارية، ولذلك يقولون لها وجود واقعي في عالم الاعتبار. هذا شلون؟ هذا في محله. زين. ثانيا، يلزم التبدل في مقومات الماهية. فمثلا في الصلاة التامة يكون الركوع مقوما للصلاة ولماهية الصلاة، بحيث لو فقد لذهبت الصلاة. والركوع نفسه لا يكون مقوما لصلاة الغريق. الغريق حتى لو لم يركع فصلاته صحيح. ايش راح يصير؟ راح يصير التبدل والتغير في المقوم، ما كان مقوما صار غير مقوم. او بعبارة اخرى على اللي عنده درس على رأس، يلزم التناقض، يلزم اجتماع النقيضين. الركوع سيكون مقوما للصلاة وغير مقوم للصلاة. قد واحد يقول اختلاف النظر، مقوم للصلاة تامة وغير مقوم لصلاة الغريق، ايش راح تجاوبه؟ انها ماهية واحدة كما قلنا. نحن لا توجد لدينا ماهيتان، ماهية للصلاة التامة وماهية لصلاة الغريق، حتى تقول الركوع مقوم للأولى وليس مقوما. هي ماهية واحدة، والركوع مقوم لهذه الماهية في بعض حالاتها وليس مقوما لها في حالات أخرى، وهذا تناقض واضح. هو إما مقوم وإما ليس مقوما. القيام مثلا، في القادر القيام مقوم للصلاة، لكن في العاجز عن القيام ليس مقوم، راح يصير القيام هم مقوم وهم غير مقوم، وهذا تبدل في المقوم وهو مستحيل. هذا الإشكال الثاني مو مستوطن بالإشكال السابق؟ لا،
بالإشكال الأول ناظرين إلى الماهية. الماهية تتبدل وتتبدل مقوماتها قد يكون، لكن التبدل في المقومات أدى إلى التبدل في الماهية. يعني راح يصير عندنا ماهية ثانية، وهذا خلاف الفرض أننا افترضنا ماهية واحدة. الآن نجي لا من جهة ثانية نقول الماهية واحدة، لكن ما افترضناه مقوما صار ليس مقوما، مو تبدل الماهية، لا هذا الجزء الذي افترضناه مقوم ايش صار؟ غير مقوم. الإشكال الثالث يلزم الترديد في الماهية، وذلك لأننا لو قلنا بأن لفظ الصلاة موضوع لمعظم الأجزاء، موضوع لمعظم الأجزاء، فلو افترضنا أن الصلاة تتكون من 15 جزءا، وقلنا إن معظم الأجزاء هو 13 جزءا، يعني لفظ الصلاة موضوع للمعظم اللي هو قد 13، أما كل الصلاة فتتكون من 15. زين نسألكم، هناك جزءان زائدان عن المقوم. المقوم هو معظم الأجزاء اللي هو 13، يعني الجزء 14 وال15 غير مقومين. زين من هما 14 وال15؟ احنا عندنا 15 جزءا، هل هو الجزء الأول والسادس مثلا، الجزء الأول والثاني، الثالث والرابع، التاسع والعاشر، 14 والثامن؟ لابد أن نخرج جزئين. زين أي جزئين سنخرجهما ولا يكونان داخلين في المعظم؟ ستتردد المسألة، لا ندري أن الخارج عن الماهية هو الجزء الأول والثاني أم الأول والثالث أم الأول والرابع. هاي جد احتمالات، كثير من الاحتمالات، الثاني والرابع، الثاني والخامس، أو لا الخامس والسادس، السادس والسابع، لا ندري أي جزئين قد خرج عن الماهية. يتردد بين احتمالات عديدة بالعشرات، وهذا يعني أن الماهية تبقى مرددة. وقالوا في محله الماهية منضبطة ولا ترديد في الماهية. ماهية الصلاة معلومة وغير مرددة. هذا هو الإشكال الثالث. إذا كم إشكال لحد الآن بينا؟ قلنا الإشكال الأول لزوم المجازية. الإشكال الثاني أن النظر للحمل الأولي أو الحمل الشاذ. الحمل الأولي يلزم منه الترادف، إذن ليس هو المقصود. إذن المراد المصداق، يعني الحمل الشاذ. إن قلتم الحمل الشائع فيلزم عليكم 3 إشكالات: أولا انقلاب الماهية، ثانيا التبدل في المقوم، ثالثا الترديد في الماهية. قال أنه قال وفيه مضافا إلى ما أورد على الأول أخيرا وهو المجازية يرد عليه أولا أو عفوا ثانيا أنه بداية لبيان الإشكال الثاني من الإشكالات الثلاثة التي أوردناها بناء على الحمل الشائع. أعيد لك العبارة، هذا مو بيان للإشكال الثاني كله، وإنما بيان للإشكال الثاني على القول بالحمل الشائع. يعني المفروض شو نقول؟ مو رأسا ندخل بالعبارة نقول مو قلنا أولا لزوم المجازية، ثانيا نسألكم ما هو المراد، الحمل الأولي أو الحمل الشائع؟ إن قلتم الحمل الأولي لزم الترادف فهو باطل،
إن قلتم الحمل الشائع يرد عليكم أولا وثانيا وثالثا. أما أولا الانقلاب في الماهية ولم يذكره الآخر. ثانيا التغير في المقوم اللي هو هذا، أنه عليه يتبادل ما هو المعتبر في المسمى. يعني شنو ما هو المسمى؟ يعني المقوم يتبادل ما هو المقوم في المسمى. يتبادل يعني شنو يتبادل؟ يعني تارة يكون مقوم وتارة لا يكون مقوم. فكان شيء واحد داخلا فيه، يعني وين داخلا؟ ما هو المعتبر في المسمى داخلا فيه تارة وخارجا عنه أخرى بحسب الحالات، كما قلنا في القيام. فهو داخل في المقوم للقادر لكنه ليس مقوما بالنسبة للعاجز، وهذا يلزم منه تبدل المقوم إلى غير المقوم، وهذا تناقض واضح، لأن القيام لو مقوم لو ليس مقوم. ثالثا الإشكال الثالث، بل مرددا. يا هو المرددا ما هو المعتبر في المسمى يكون مرددا بين أن يكون هو الخارج أو غيره. طبعا هاي الأفضل رجحها للواحد. هو نظرنا إلى المعتبر وغير المعتبر، لكن نرجحها لهذه العبارة. فكان شيء واحد، مو قلنا كان داخلا فيه تارة وخارجا عنه أخرى. هذا إشكال. هذا الثاني. الإشكال الثالث هم نقول بل كان شيء واحد مرددا بين أن يكون هو الخارج عن المقوم للماهية أو غيره هو الخارج. متى؟ عند تمام الأجزاء، عند اجتماع تمام الأجزاء. لو كانت الأجزاء 15 واجتمعت والمقوم مش قد المقوم 13، زين ما هو الجزء الخارج عن المقوم؟ مردد. ما ندري هل هو الجزء الأول الثاني الثالث الرابع، فيبقى مرددا. وإذا بقي مرددا فالترديد في الجزء المقوم يستلزم منه الترديد في الماهية، وهذا أيضا باطل. وهو كما ترى، هاي وهو نرجحها علما هذا الإشكال الأخير، وهو لزوم الترديد في المصداق الداخل والجزء الداخل وغير الداخل. إذا كان يبقى مرددا ولا ندري هل هو داخل أو ليس داخلا فهو كما ترى، لأنه قلنا يؤدي إلى الترديد في الماهية. قد واحد يقول خلي يكون ترديد في الماهية، شنو المشكلة؟ نقول وهو خلاف حكمة الوضع، لأن حكمة الوضع هي إفهام السامع والمخاطب وإيصال المقاصد إليه عن طريق الألفاظ. فإذا كان المسمى مرددا فهل تحصل إفادة للسامع أم لا تحصل إفادة للسامع؟ لا تحصل. السامع يبقى مردد، أي جزء هو الخارج وأي جزء هو الداخل، وهذا خلاف حكمة الوضع. لذلك يقول وهو كما ترى. وهذه الإشكالات التي ذكرناها تظهر وتكون بشكل أوضح في الماهيات التي لها مراتب متنوعة ومتعينة متنوعة ومتغيرة ومختلفة، كما في الصلاة. في الصلاة جد لها مراتب. قلنا أعلى مرتبة هي الصلاة الكاملة لجميع الأجزاء والشرائط،
وأقل صلاة هي صلاة بالإشارة، صلاة الغريق، وما بينهما كثير، المسافر والحاضر، العاجز وغير العاجز، الصلاة مستلقيا، الصلاة مضطجعا، الصلاة جالسا، الصلاة منحنيا، ايش قد اكو؟ زين، الصلاة لزيد او لغير زيد، الصلاة في المسجد او في البيت، فمراتب عديدة للصلاة. اذا كانت هناك مراتب عديدة للصلاة فهذه الاشكالات التي ذكرناها اوضح. يا اشكالات انقلاب الماهية، والتردد في المقوم، وانقلاب المقوم الى غير مقوم، هذه الاشكالات تتضح اكثر في الماهيات التي لها مراتب عديدة كالصلاة. لذلك يقول سيما إذا لوحظ هذا التردد والتبدل مع ما عليه العبادات من الاختلاف الفاحش والكبير بحسب الحالات. فحالة تجدها تتكون من 20 جزء وهي صلاة تامة، وحالة تجدها متكونة من 3 أجزاء وهي صلاة الغريق مثلا. هذا يلزم التبدل في الماهية، يلزم التردد، يلزم التغير، فالإشكال يكون أوضح. لذلك قال لا سيما أو سيما. هذا في الحقيقة إشكال جديد، لو تتم للإشكالات وبيان للإشكالات. أنا قلت لك هذا إشكال جديد، لو تعميق للإشكالات وتحقيق للإشكالات، ليس شيئا جديدا، إنما يريد أن يقول هذه الإشكالات ترد في جميع الموارد، وخصوصا في العبادات التي بينها اختلاف فاحش، فهذه الإشكالات تكون أوضح وأنصع، وليس إشكالا جديدا كما جعله البعض. البعض جعله إشكال جديد، لكن في الحقيقة هو ليس إشكالا جديدا. هذا تمام الكلام عن الوجه الثاني. الوجه الثالث طبعا سهل جدا، الشرح سريعا ما يطول. أعدكم درس، والحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وآله الطاهرين. إن شاء الله.